خاصة. جيت لهوني سقيها ترعش كي قصبة الريح، قالت لي راني شوية لا على روحي. ليه بالحق؟ وهي بعد ظهرت عملتها. غياب معناتها الوالدين في حياتك اثروا عليك من بعد ولا؟ وراني معاك اليوم وغدوه غير المكتوب يلاقينا. شمس باش يترشح ضمن قائمات حركة النهضة الانتخابية والأخير يوظف. الله الله. خذ بالك من الهبة كي تجي تتخبى تقدم ساق الأحبة. باش نطلب منك توضيح وللسادة المشاهدين فيما يخص الفيديو هذايا. بالنسبة للملاحة والصيد البحري. والنقطة الثانية نسيتها. يلي نسيتي خالك يبدي يا محمد عز مرتاح. قولي يعيش النساء الله يعيش النساء. عندي كتب كتبتهم، كتابي الاولاني اسمه اقعد ززوه انت وغزوة. وكتبت كتاب جديد قلت فيه قلت فيه 2014 صاروا لي حاجات خايبين، j'étais obligée باش نبعد. يا سعد من خدم بخدمة وتقنعها. فين عطفك فين عطفك عني يلي ظالمني ظالمني.